pour la garde, ça commence à 9 heures du matin par un staff médical. Donc, il connaît l'équipe de garde qui est la nuit. مع l'équipe actuelle اللي غادي تشد لا كارت كنديروا ان ستاف ميديكال في هذاك لو ستاف كتكون لا باساسيون ديال لي كونسين كيعلمونا ليكيب دو غارد بليفولوسيون ديال ليطا ديال لي باسيون و كيس كيل فو فير وحنايا دونك حنا باش كنشدوا لا كارت كنعرفوا المريض ليطا ديالو كيفاش هي باش نقدروا نكملوا مع المريض حنايا دونك ابري لو ستاف ميديكال كنجيو لا سال هنايا ديال لا سورفيونس دونك كنكتبوا لي فيش ثيرابوتيك ديال لي باسيون on prépare les traitements. Une équipe formée d'un médecin, d'un infirmier anesthésiste, l'aide-soignant, pour changement de la literie, les draps et tout. La femme de ménage, par la suite, elle rentre après les trucs. واذا كانوا دي بيلون افير كنعملوا تحاليل باش كنشوفوا التطور ديال الحالات ديال لي مالاد كيدوزوا لهم لي تريتمون لاليمونطاسيون باغ لا سوند نازوغاستريك بور لي مالاد اللي هما تحت التنفس الاصطناعي اللي ما كيقدروش ياكلوا راه كندوزوا لهم الماكله في بلا سونت و بور لي مالاد اللي كانوا اون ديتريس ودوك يتامليوراو راه ils peuvent s'alimenter زعما باغ فوا اورال كياخذوا التريتمون ديالهم والماكله ديالهم عادي. L'équipe اللي عندنا هو عندنا دي ريانيماتور دي انفيرمي انستيزيست دي زيد سوانيون اي دي فام دو ميناج ودي كينيزيثيرابيوت. البروتوكول كيكون عندنا جورنالي كنديروا التريتمون في راس كل ساعه على حسب كنتبعوه ولا سيرفيونس كتكون كونتيني بلا فيديو سيرفيونس لانترفونسيون كتكون ايميديات اون فوا كيكون خصنا ندخلوا راه كنديروا الانترفونسيون ايميديات يعني واحد التدخل اللي هو سريع واني. دونك ابري في الصباح كان واحد لو ستاف ميديكال اللي شفنا ليطا ديال لي مالاد ليفوليسيون ديالهم و ابري وجدنا التريتمون ولبسوا ليكيب. حنا كنبقاو في غرفه المراقبه كنشوفوا لي كونستون كنشوفوا اللي احتاجوا امون كنزيدوا نعطيوهم لا كانت خصهم دي ديسبوزيتيف نعطيوهم ليهم اولا دي ديريكتيف حيت حنا عندنا دابا لو بلان جينيرال كنشوف المرضى كلهم كنشوفوا لو كادر كامل وحنا كما كنقولوا دابا راه خدامين. و ابري راه كنبقاو هنايا في لا سال ديال لا سورفيونس كنعملوا لا سورفيونس بور لي باسيون. اذا كانت شي حاجه كتستدعي التدخل ديالنا راه كندخلوا ما كانت شي حاجه اللي كتنيسيسيتي التدخل ديالنا راه كنبقاو حتى كتوصل للوقيته اللي كيكون عندنا باغ اكزومبل شونجمون ديال لي درا ولا هذا لي تريتمون ا باسي وداكشي. سينون كندوزو لا جورني هنايا في لا سال دو سورفيونس وكنتسناو اذا كانت شي حالات غادي تجي من برا راه كنوجدوا لي بلاص ديالها باش كتدخل كنانستاليوها. اذا كانت كتحتاج تنفس اصطناعي راه كنديروا لها تنفس اصطناعي ما كانش راه كنخدموا معاها ولا شي حاجه. سينو كاينين لي مالاد اللي ناعسين هنايا في القاعات ديال العزل كاينين شي وحدين راه كيسون ستابل وكاينين شي وحدين اللي كيتسموا بوردر لاين يعني ما بين الانعاش وما بين العزل. اذا احتاجوا الانعاش راه كنجيبوهم الانعاش صافي. من ملي كتسالي لا كارد راه كاينين دي شامبر كل واحد فينا شاد اون شامبر في لو سونتر مولاي رشيد كنمشيو ليهم باش كنبقاو تما بوغ ايفيتي لو كونتاكت افيك لي فامي وكنرجعوا باغ لا سويت بوغ زعما اون اوتر غارد. بالنسبه للحالات ديال الانعاش راه اصلا ملي كتسمع انعاش راه حالات حرجه وحالات شويه زعما صعيبه ولكن زعما نطلبوا الله زعما يتحسنوا وداكشي. راه كاينين دي مالاد اللي كيدخلوا لعندنا وكنحاولوا ما امكن اننا ما نلجؤوش للتنفس الاصطناعي كنخدموا معاهم غير بالاكسجين وبشويه ديال الترويض الطبي ومن بعد كنرجعوهم للقاعات العزل. وكاين حالات اللي لانتوباسيون شويه كتكون ديفيسيل لو سوفراج ريسبيراتوار باش تحيد لهم التنفس الاصطناعي شويه كياخذ وقت لان ديجا الفيروس راه كيأثر على الجهاز الصدري دونك باش تحيد لهم التنفس الاصطناعي راه كياخذ شويه ديال الوقت. بالنسبه للمعدات راه كاينين موجودين الحمد لله زعما لي زاباغاي ديال التنفس الاصطناعي كاينين باش كنعملوا المونيتوراج باش كنراقبوا لا طونسيون لا ساتوراسيون لا فريكونس كاردياك اي راه كاينين وهادشي اللي كاين.
ما تنساش تابونا في لاشين وتاكتيفي الجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات من هيث بريس.